تعالوا هنا، تعالوا تقربون. البرتقال اليوم جبت 12 كيلو برتقال. قلت لها شرط ابوك حلو اخذ منك، مو حلو ما اخذ. قالت والله ما شايفته في البقالة. طقت من يمه، قالت بوقه والله حلو يخبط صدق. قلت حلو، جبت 12 كيلو. راح نعصر برتقال الرمضان، تانونا راح نعصر برتقال الرمضان. هذا جبناه على شهر رمضان الفضيل لان اشربهم طبيعي صدق. سبحان الله، كل ما يقرب رمضان البرتقال يصير سعره مناسب، سعره 750 و 500. العام انا اخذت على 500، اخذت 20 كيلو، سويت لهم برتقال، شربت برتقال او عصير برتقال على قولتهم. انت شنو البرتقال؟ فد شيء. طبعا هاي كل سنة من فضل الله سبحانه وتعالى من يقرب رمضان اجيب لهم برتقال 500 و 750، هذا 2000 وربع. بس شنو حلو؟ قلت اذا حلو اخذ، اذا مو حلو ما اخذ. قال ذوقه، ذقته طلع حلو يخبط. 2000 وربع. شوف اللون مالته برتقالي يخبط حلو شكر. بس احنا ايش راح نسوي؟ راح نسوي من هنا شهر رمضان كل ما اجيب 10 كيلوات 5 على طبعا متابعين هسه احنا هذا طبعا بدون فصل، بدون فصل، باع باع ماكو فصل. ترى في اول مرة اشوف ايش برتقال، ها باع ماكو اي فصل بيه. سبحان الله سبحان الله، ما بي اي فصل. ولا تقول متعافي، هذا ساكنها انا، خاف تقول متعافي، لا متعافي ولا ابد. والحلاوه مالته ما شاء الله. خليني اكمل ونرجع لكم. احنا ودي يحبونه طبعا. هو البثل مالته تردون انتم صافي، هذا صافي. هو البثل كيفكم، هو البثل ما بي نوع، فاحنا نحبه هو والبثل مالته. هذا راح بعدين نشيسه ونسوي لشهر رمضان المبارك. انا ما اعرف هذه الشغلات كلها، ما اعرف اذا والله ما خاف انه بتخر. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى. الزايد هنا راح بعدين نصفي باكياس ونضمه. هسه نرجع مثل الثاني، انا ما اعرف ليه. مثل هاي المثقفين، شلون المثقفين؟ هاي شو نسوي؟ شلون؟ خرجها ما تقدر تخرب بالحظ. هاي المثقفين شلون عرفتي خرب يومك؟ يجي؟ لعبت بيها جولة. توب راح ايدك. خلينا نكمل الباقي. كملت مثل الرجال كله خلاص. شوف لا شلون كمل. ولك ارفع بيس. يا خلي اخذ اشرب شربت. ولك تشرب مو ذاك شربه. يا مو طيب والله. يا ابوي كسر ظهره والله. نقوم نسوي لعبه في قلبه. ساعتين وانا ما اعرف هم زين ما علمتنا عليه. هاي راح يقلب الشربتات. بس غير يوخر لمسات الاخيرة لك شنو؟ دير هنا. ها شوف عيشة سعيدة هاي. يا الباقي عليكم انتم. يما يما.